حمى البحر الابيض المتوسط. انا ما اعرفش البحر ده جاي عندنا ليه عشان يجيب لنا حمى. هنقول نعناع 40 جرام، نعناع 40 جرام، بابونج 20 جرام، كمون 20 جرام، حصلبان 10 جرام، زعتر 10 جرام، قرفة 10 جرام، محلب 10 جرام، راوند 10 جرام، حزنبل 20 جرام، ينسون 20 جرام، مرمرية 20 جرام، عقدة ريح 10 جرام، شوك عقول 20 جرام، توم ناعم 10 جرام. هنقول وصفة حمى البحر الأبيض المتوسط مرة تانية. أسهل حاجة تشغل موبايل، تسجل